شكون فينا اللي ما حسش باللي كان ناعس بالليل حتى شي واحد جا قجو وهو كيشوف كلشي بعينيه وحاس بكل شيء، ولكن ما قدر لا يتحرك ولا ينوض من بلاصتو ولا يغوت، كيف ما تنقولوا ليه حنايا بوغطاط اولا باللغة العربية شلل النوم. القصة ديال اليوم ديال واحد السيد تيقول لي بلي ان ولده كيجيه بوغطاط بالليل بزاف، ولكن ماشي اي بوغطاط، هو كينوض وكيمشي للكوزينه كيهز اي حاجة جات قدامه وكيمشي كيوقف على باه، ولكن ما تيقيسو ما تيدير ليه حتى شي حاجة، كيبقى واقف حتى كيحس باه بلي راه فاق، غير كيشوف فيه كيطيح وكينعس عاوتاني كيف العادة. قال لي هذا المشكل هذا اثر عليه بزاف في حياته واثر حتى على موالين الدار، ولاو ملي كيبغيو ينعسوا كيسدوا الكوزينة اولا كيسدوا عليه هو يعني بيتو بالساروت باش ما يتحركش. الصراحة هاد الظاهرة كاينه بكثرة، فمثلا خويا انايا نيت كان كيجيه بوغطاط واحد المرات لي كثيرة. واحد النهار كنا عند جده وكان كينعس مع واحد خالي حتى هو باقي صغير في العمر واحد شوية، وهاد خالي كان مبلي بدوك الماطر، ديك الساعة كانت 103، وكان كيحلهم وكيعاود عاود يركبهم عاوتاني. وداك النهار فاش كان ناعس معاه في البيت كان مفكك واحد الموتور وحط غير الكادر ديالو معاهم في البيت. خويا وخالي نعسوا عادي كيف العادة، ولكن واحد شوية خالي كيفيق على خويا هز داك الكادر وكان غادي ينزل به على خالي نيت للراس، غادي يحطو ديك الساعة ميت. كون ما فاقش وعاق بيه وحيدو ليه من يديه كو علم الله ديك الليلة شنو وقع. قولوا لي في les commentaires واش عمركم حتى نتوما حسيتوا بهاد بوغطاط، اولا شي واحد في عائلتكم كينوض يعني بالليل كيجي داك بوغطاط تاع انه ينوض يتحرك من بلاصتو، ماشي غير يجي يصطم ليه على نفسه او لا ما يقدرش يتحرك ولا يغوت. صراحة كيخوفني هذا الشيء، وانا ما كنتش كنعس كاع مع خويا في البيت، كنت كنسد عليا بالساروت باش ما يجيش ليا او يدير ليا شي مصيبة الله يحفظ بحال هكا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، شكرا بزاف على الميساجات اللي صيفطوا ليا، كيف ما نتوما توحشتوني حتى انا توحشتكم. والصراحة شي نهار غادي ندير شي فيديو في يوتيوب يكون طويل على اشنو وقع ليا في هاد 3 شهور كاملين اللي دازت، وكنتمنى نفيد منه بزاف ديال الناس، حيت الصراحة موضوع مفيد بزاف. تهلاو في راسكم.